لا تغلطي غلطتي وتجيبي جهاز واحد يكون بيشمل الغسيل والتجفيف بنفس الوقت. أنا عندي غسالة ونشافة LG، وطبعا جبتهم بجهاز واحد بسبب قلة المساحة، وبعد التجربة اكتشفت إنها مو عملية. مثل ما شايفين حختار أقل دورة غسيل اللي هي عبارة عن الغسيل السريع 30 دقيقة، واخترت خيارات التجفيف التام اللي هي التجفيف الاقتصادي، تنشيف للتخزين، وتنشيف بالمكواة والحرارة المنخفضة، وكلياتهم بياخدوا وقت حوالين 4 ساعات وأكتر، زائد إنه في نهاية دورة التجفيف في دورة تبريد تاخد كمان وقت طويل. وفي على اليمين خيارات أخرى للتجفيف اللي هي حسب الوقت 30 و60 و120 دقيقة، وطبعا هدول ما بيكون التجفيف فيهم تام. اللي عندها أطفال وجايبيتها لتوفر وقت وجهد ما بنصحك فيها. إن شاء الله تكونوا استفدتوا، وشكرا جزيلا لمتابعتكم صفحة Best of SA Products.